من نحن؟ ومن أين أتينا؟ وما سبب وجودنا؟ هي أسئلة لطالما أرقت البشرية دون أن تملك اليقين عن إجابتها، ولم يكن من حل أمامها سوى التفسيرات الميثولوجية عن البدايات. لكننا في أشد لحظاتنا روحانية كنا نرفع رؤوسنا إلى السماء لنطالع النجوم في الليالي الحالكة، كأن شيئا فيها ينادينا ويخبرنا أننا أبناؤها. هكذا بدأت رحلتنا للبحث عن الوجود، ومن عدسة غاليليو إلى مسبار هابل قطعت البشرية شوطا كبيرا في الإجابة على أسئلتها. أما ملامسة حقيقة أصل الوجود فكان لدينا شعور عام بأنها فاكهة سيقطفها البشر بعد قرون لاحقة. كان هذا قبل إطلاق تلسكوب جيمس ويب، التلسكوب الذي جعلنا الجيل الذي سيقطف تلك الفاكهة. هذه تانيت تشرح، وفي هذا الفيديو سنتحدث عن هذا الحدث العلمي الكبير، عن الكون وعن المستقبل الذي ينتظرنا. حتى الآن فإن ما نعلمه هو أن النجوم الأولى نشأت بعد 100 مليون سنة من الانفجار العظيم، ثم انهارت هذه النجوم الأولى فيما يسمى بالسوبر نوفا، لتنشأ منها العناصر الثقيلة الأخرى، ومنها تشكلت بقية الكواكب والمجرات والكون كما نعرفه الآن. لكن السؤال الأهم، هل هذه الرواية صحيحة حقا؟ اليوم فقط نملك الأدوات اللازمة التي قد تمكننا من الإجابة عن هذا السؤال. الجهاز الذي قد يسمح لنا بمعرفة الحقيقة هو أغلى تلسكوب تم إطلاقه للفضاء، بتكلفة إجمالية تقدر ب10 بلايين دولار، وأكثر من 25 سنة من العمل المتواصل والفشل المتكرر. تلسكوب جيمس ويب الذي تمت تسميته على المسؤول الأمريكي الذي أشرف على رحلة أبولو سيسمح لنا بالنظر إلى الماضي ورؤية الكون في لحظاته الأولى. قبل إطلاقه يوم 25 من ديسمبر الماضي، كان التلسكوب الأغلى والأكثر حساسية ملفوفا ومحاطا بالأسلاك المعدنية، معزولا تماما عن العالم كفراشة في شرنقتها تنتظر أن تفتح جناحيها وتطير نحو الفضاء. التلسكوب الذي التهم علم الفضاء، هكذا وصف أحد المسؤولين التلسكوب جيمس ويب، لأنه قلص إنفاق ناسا على مشروعات أخرى والتهم ربع الميزانية السنوية لمدة تفوق 10 سنوات. المشروع تأخر عن موعد تسليمه أكثر من 14 سنة، والتهم أضعاف المبلغ المرصود له، لدرجة أنه كان على وشك أن يتم إنهاؤه لولا رسائل تلاميذ المدرسة الابتدائية التي نجحت في إقناع الكونغرس الأمريكي بمواصلة تمويل هذا المشروع المكلف. كانت الناسا لا تريد المخاطرة بفشل المشروع، لذلك ارتفعت كلفة إنجازه، وكلما ارتفعت كلفة الإنجاز أصبحت الناسا أكثر خوفا من فشله. كان تلسكوب جيمس ويب أكثر جهاز بشري تمت تجربته واختباره عبر التاريخ، ورغم كل هذه الاختبارات الدقيقة فإنه يمكن تشبيهه بطلقة بقيمة 10 ملايير دولار، إما أن تصيب وإما أن تفشل. تلسكوب هابل مثلا كان بالإمكان إصلاحه عند وجود خطب ما، بسبب تواجده في مرمى رواد الفضاء على بعد مئات الكيلومترات من على سطح الأرض، وهذا ما تم فعلا في العديد من المرات خاصة في بداياته. لكن بالنسبة لتلسكوب جيمس ويب فالأمر مختلف كليا. هذا التلسكوب سيكون بعيدا عن أيدي وأنظار البشر، أبعد من القمر، بحيث لا يمكن إصلاح أعطابه أو ترميمها. أي فشل أو خطأ في التصميم سيجعل أغلى تلسكوب أرضي خردة فضائية تهيم في اللامكان. كان الإنسان منذ القدم ولا يزال مولعا بالعيون، رسمها على الجدران ونقشها على المعابد، نسبها للآلهة والأشرار، من عين حورس إلى عين السيكلوب، ومن عين الإله التي تحرس الكون إلى عين الشر التي لا تنام. كان لابد للإنسان أن يصنع عينا بدوره يبصر بها الكون بنفسه، دون الاعتماد على روايات الآخرين.
عينا خارقة تخترق سحاب الكواكب والغبار الكوني وحاجز الزمن. هذه العين البشرية هي في الحقيقة مرآة ذهبية تحمل درعا فضيا وأجهزة لتحليل الأطياف ومحركات بالغة الدقة. هي عين كانت لتثير إعجاب مهدي النار للبشرية، الرب بروميثيوس. لو أنه شاهدها لأصبح أكثر فخرا بفعلته، وكان ليخاطب آلهة الأولمب باعتزاز: انظروا معشر الآلهة، هذه ناري. طريقة عمل التلسكوب تعتمد أساساً على رصد الفوتونات المنبعثة من النيران الخافتة لأولى النجوم في الكون، وهو ما يعرف بانزياح اللون الأحمر الذي بسببه اكتشف الأمريكي هابل بأن الكون يتمدد. لكن حتى ينجح الأمر تقرر وضع التلسكوب بعيداً عن الأطوال الموجية للون الأحمر التي تصدرها الشمس والأرض والقمر. لهذا اختير له مكان فارغ وبعيد جداً عن الأرض بأكثر من 1,000,000 كيلومتر. هذا المكان هو نقطة محددة تسمى بنقطة لاغرانج الثانية، وهي إحدى النقاط الخمس في مجموعتنا الشمسية. هذه النقاط تعتبر نقاطا ثابتة ناتجة عن تكافؤ قوى الجذب بين جسمين يتحرك أحدهما حول الآخر. هي خاصية فريدة تسمح بثبات الأجسام ومسايرتها لحركة الجرمين الآخرين. لقد وقع الاختيار على نقطة لاغرانج الثانية، حيث سيواجه التلسكوب الفضاء ويترك خلفه الأرض التي تحجبها الشمس. لكن ذلك لا يكفي، على العلماء أن يحجبوا عنه الفوتونات القادمة من الشمس، ولذلك كان عليهم أن يزودوه بتحفة تكنولوجية أخرى، بدرع فضي يمنع عنه الأشعة تحت الحمراء القادمة من خلفه. الدرع بحجم ملعب التنس، مكون من 5 طبقات بمساحات متباينة، سمك كل طبقة أقل من سمك الشعرة البشرية، يفصل بينها فراغات محسوبة بدقة لمنع انتقال الحرارة بطرقها الثلاث. سيسمح الحاجز برسم صورة حقيقية للجنة والنار، حيث ستكون درجة حرارة ظهر التلسكوب حوالي 85 درجة مئوية، وسيكون سطحه أبرد من القطب الشمالي، أسخن قليلا من الصفر المطلق. لكن نقطة قوة هذا التلسكوب هي أيضا نقطة ضعفه الكبرى. كان صعبا على العلماء التنبؤ بشكل دقيق بعملية الطي ونشر النسيج الواقي، وشبهوا الأمر بدفع خيط على سطح مستوي، حيث لا يمكنك التنبؤ بكيفية انثناء الخيط. هذا اللا يقين شكل هاجسا للعلماء، أخر إنجاز المشروع إلى أن وجدوا حلا مقبولا لتقليل احتمالات الفشل. تعتقدون بأن كل هذا كاف لتجهيز التلسكوب لمراقبة حدود الزمن، لكن جهاز معالجة الضوء يجب أن يكون بارداً جداً، ولذلك تم اختراع جهاز تبريد خاص سيعمل على جعل قلب التلسكوب من أبرد نقاط الكون. سنتحدث الآن عن المعجزة التقنية التالية: المرآة. من أجل أن يكون التلسكوب قادراً على جمع أكبر قدر من الفوتونات الضوئية، كان يجب أن يتم تركيب مرآة عملاقة بقطر 6 أمتار تقريباً، وبقدرة تجميع ضوئية تفوق تلسكوب هابل ب7 أضعاف. لكن المعضلة التالية كانت كيفية تحميل مرآة ضخمة كهذه في صاروخ الانطلاق. الحل كان عبقرية هندسية غير معقولة: مرآة قابلة للطي على طريقة الأوريغامي، مكونة من 18 جزءاً سداسي الشكل، قادرة على التحرك لمسافات أقل من نصف حجم فيروس، باستخدام محركات شديدة الدقة لإعادة تشكيل المرآة بشكل دقيق. هذه المحركات الخارقة لم تظهر في أي صورة للتلسكوب، لأنها تقنية مملوكة منع أصحابها الناسا من الكشف عنها. المرآة مستوية بشكل مذهل، لدرجة أنها لو كانت بحجم قارة فإن أعلى هضبة فيها لن تتجاوز ارتفاع كاحل بشري. المعضلة التقنية التالية كانت اختيار مادة صناعة المرآة، حيث يجب أن تكون مادة لا تتأثر بدرجات الحرارة القصوى، فلا تتمدد ولا تتقلص، حتى تحافظ المرآة على تماسك أجزائها في الفضاء. الاختيار وقع على مادة البريليوم السامة، وتم تشكيلها وقطعها إلى 18 جزءاً في ورشات صغيرة. تم تغليف الأجزاء بطبقة رقيقة جداً من الذهب لقدرته الفريدة على عكس الموجات تحت الحمراء، ولأنه عنصر خامل لا يمتص هذه المادة.
هذا التلسكوب سيمكن العلماء من الإجابة على الكثير من الأسئلة، وسيفتح أبوابا جديدة للتساؤل. سيسمح بإعادة حساب أهم عدد في الكون أو ما يسمى ثابت هابل. سيسمح برسم خريطة أولية للكون غير بعيد عن لحظة تشكله. سيبحث عن آثار المادة المظلمة في الكون الأولي. سيبحث عن قوى فيزيائية أخرى ربما قد أغفلناها. سنعرف حقيقة الثقوب السوداء العملاقة في قلوب المجرات وسبب تناسب حجمها مع حجم المجرات التي تحتويها. سيمكن العلماء من البحث عن آثار الحياة في الكواكب خارج مجموعتنا الشمسية، بالبحث عن الأوزون والماء، عن البصمة الغازية لوجود الحياة. سيتمكنون من دراسة الطبقات السفلى من الغلاف الجوي واستكشاف البقعة الحمراء العظيمة في كوكب المشتري. البشرية كانت قليلة الحظ، تعاندها الطبيعة، تعاقبها الآلهة وتفسد خططها، لكن فضولها لا يمكن أن يكسر، وتفانيها في معرفة الحقيقة والبحث عن أصل هذا الكون جعلها تخاطر بصناعة عين ذهبية عملاقة تسيرها عن بعد وتقذف بها إلى الأقاصي لتراقب السر المتخفي وراء الجدار السميك من الضباب الكوني والموجات الراديوية الكونية. إذا نجح هذا التلسكوب سيكون بالنسبة لنا كتجربة الإبصار لأول مرة لمن كان كفيفا من يوم ولادته. أن تسترق النظر إلى المستقبل ليس بالأمر السهل، وكذلك التحديق في الماضي. التلسكوب انطلق وحيدا نحو نقطة رسومه بعيدا عن الأرض. سيفتح شيئا فشيئا مرآته الذهبية وينشر أشرعته الفضية تدريجيا كزهرة لوتس جميلة، بل ستكون أجمل زهرة في الكون. نهدي الكون زهرة ونأمل أن يهدينا إجابات تليق بفضولنا. كاتب هذا المقال هو الدكتور منصور هشام. للمزيد من مقالاته الممتعة تجدون رابط صفحته على فيسبوك في صندوق الوصف.